Hey, salam alaikum. Bon, dans ce tuto, هنشوفوا le combo box. Bon, le combo box راح تلقاوه هنايا في لاباليت تو الباليت تاعكم. ولا ما لقيتوش اكتبوا هنا كومبو، خرج لكم كومبو بوكس. هذا كومبو بوكس. بون كي قلت لكم راح نكبر شوية الحالة. نديرو الفار بروبريتي فونت، نزيد لها نديرها 14. فوالا، ومن بعد نجيب الكومبو بوكس. فوالا هكذا يجي شوية كبير. فوالا دوكا واش نديرو، واش عندو الكومبو بوكس. كومبو بوكس سيتي ليست ديرولونت، راكم نشوفوهم سيليكتيو. فوالا هادي هي الكومبو بوكس. بون بور لانستون إلي فيد هكذا. الكومبو بوكس تاعنا إلي فيد. نقدرو نعمروه دو نقدرو نعمروه دو موايا. نقدرو نعمروه هنايا مانيوالمون ديريكتومون. هنا نجيو الايتامز. فوالا نجيو هنا ايتامز، نكتبو مباليش، نكملو المام اكزومبل ليسونس ماستر دكتوراه. فوالا هنايا لاندكس، نورمالك على بالكم واش لاندكس صافي دير وين يبوانتي، واش من يبوان اللي تام راح يبوانتي له. كي ندير زيرو راح يدير بروميير اليمون. الا حبيتو ما يدير حتى اليمون نديرو موان زان. موان زان هكذا صرا فيد. كي نيكزيكوتي فوالا راح يكون فيد. كي نديرو هكذا عندنا ماستر ولا دكتوراه. حنا كي نديرو هنايا باغ اكزومبل الايتام اندكس، نقولولو ليتام اندكس ا ستادير ماستر. سافو كي ديماري انيسيالمون راح يكون في دوزيام اليمون تاع الماستر هذايا، مي جينيرالمون يكون في زيرو. سا ديبون واش تستعملو، ما عليناش. دوكا واش حبيت ندير، نجيبو لابل، نستعملو شويه نوع شويه، ما نديروش غير لي بوطون اون كليك اكسيتيرا. واش حبيت اشاك فوا ما نبدل هاد ليتام يجيب واش سيليكسيونيت ويافيشيه في اللابل. بون بور لانستون لو لابل تاعنا نديروه فيد. فوالا نديروه فيد هكذا. هنا ليسونس نديروه موان زان، ليتام اندكس نديروها موان زان هكذا. صافي حنا اشاك فوا ما نسيليكسيونيو هاد التام يجيبو لهنا لهاد اللابل يافيشيو سيليكسيونيو. داك واش نديرو، واش من ليفيرمون لي صرا سو كو كاين ليفيرمون اون تشانج، ستادير كي نبدلو ليتام. صافي اشاك فوا ما نبدلو ليتام راح يتيكزيكيتا ديفيرمون. نجيب لهنا الاون تشانج. واش نقولولو لابل لابل 1. فوالا لابل 1 بوان كابشن، باسكو لو تكست تاعو نقدرو نبدلوه بلا بروبريتي كابشن ريسوا. qu'est-ce qu'il va recevoir, il va recevoir le combo box 1.text, c'est-à-dire le texte اللي راهو sélectionné. le label 1 هذا اللي راه هنا تحته il va recevoir la valeur اللي خيرناها. هذا هو اللي درنا في الكود. دوك نشوفو هنا انيسيالمون ما حيكون والو. كي نخير ليسونس فوالا يجينا ليسونس، خيار الدكتوراه راح يتبدل. اشاك فوا ما نبدل يجيب لا فالور اللي حطيناها ويحطها تما. واش نقدروا نديرو تاني، جو بونس هادي اون نا با فريمون غران شوز نقدروا نديروها في لي كومبو بوكس. نوري لكم برك كيفاش نعمروا لي زيتام مانيوالمون. دابور نروح نفاصي لي زيتام اللي كاين هنايا. صافي با دير سي اوبليجي نفاصيهم، نقدر نخليهم مي هكذا باش نديرو حاجه نقيه. نفاصيهم نجي الفورم اون نداخل فورم شو. هنايا في الفورم شو علاش الفورم شو سي لاباريسيون تاع لا فورم. صافي كي تبان لكم لا فورم تماك راح يتيكزيكيتا هاد ليفيرمون، هذا الديكلونشور راح يتيكزيكيتا. واش نديرو، قلنا اون فا بوبيلي لو كومبو بوكس. صافي نديرو هنا كونترول اسباس باش يعاونكم هدايا. ماشي الاين كومبو بوكس بوان items بوان اد
on a ajouté licence. Voilà. On va mettre du copier-coller. هنايا نديرو ماستر، نديرو دكتور، نبدلو ليكيب تاع سمايلي، peu importe نديرو هدايا. فوالا. تاني نقدرو نبدلو ميم لاندكس اللي راح يتينيسياليزا منو، صادير كي افيشينا الكومبو بوكس هذا كي بوبي ليه وين راح يبوانتي، واش يبوانتي فير ليسونس ماستر و دكتوراه. حنا نديرو يبوانتي فير ماستر، صادير كيفاش كومبو بوكس 1 بوان ايتام اندكس واش يرسوفي. بون ليسونس كي انسيريناها هي الزيرو، ومن بعد تجي موراها الماستر الان، ومن بعد الدكتوراه 2، صادير حنا نسحقو الان، حنا نقولو هنايا الان لا بوزيسيون 1. فوالا. إلا انسيري لي 3 كومبو كيما راكم تشوفو هنايا ليسونس ماستر هكذا، إلا اوسي pointer le combo box vers l'item l'index ou plutôt l'index 1. هذه هي جوبونس واش كاين كي نخيرو بيان سور مازالها تمشي هذه. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا. نورمال هذه هي نشوف فيها جوست نزيد نوري لكم كلكو تريك ما ندخلكمش في لي تكنيك. نزيدو نوري لكم كيفاش نسوبريميو ان ايتم، سيتادير نسوبريميو. هنا نجيبو ان بوطون، نجيبو هنا ان بوطون هكذايا، نديروه في لاطاي معليش بو امبورط لو ديزاين. هنايا نديرو هاد الاكس هذا صادير نفاصل. واش راح البرانسيب واش راني حاب ندير سي كو ليتام اللي خيرناه نفاصيوه، كي ليتام اللي خيرناه الا حبينا نفاصيوه نكليكيوه هنا، اون بيان داكور صح. وزيد نجيب هنايا ان تكست ان ايديت بلوتو ان ايديت. فوالا نجيب ان ايديت هنايا، نجيب تاني ان اوتر بوطون نجيب ان بوطون هنايا باش ناجوتي لي زيتام اون طون ريال لداخل. خلاص صادر هذا باش يسيبريمي ليتام. نجيو لهنا لعند هدايا، نجيو لهنا اون كليك ولا كيما قلت لكم دوبل كليك ديريكتومون. واش نقولوا له كومبو بوكس 1 بوين ديل delete selected. What does that mean? Ça veut dire que delete selected on va effacer le sélectionné les sélectionner le combo box اللي sélectionné حنايا راح نفاصيوه. هذه هي. وهنا راح ناجوتيو ناجوتيو ان ايتم داخل الكومبو بوكس تاعنا اد. نجيو داخل اد واش نقولوا له، نقولوا له هنايا هكذايا نكوبيو هذا، نقولوا له هنايا داخل هذا اد ما نديروش ستاتيك، نديرو نقولوا له بلي edit 1 بوين تكست. علاش edit 1 باسكو هذايا لو نيم تاعو سي edit 1. هذه هي راح ناجوتيو لداخل. كي نكونو ناجوتيو لي بون مانيير لي نستعملوهم بارتو. زعما نتوما كي تبعتو ان ميساج فيسبوك و بو امبورط، نتوما كي تبعتو الميساج ما راحش يقعد افيشي، يتفاصل مع هذيك البوكس تاع ليكريتور. نديرو هنا كلير، كان لا فونكسيون ولا لا ميثود كلير لي تيفاسينا الكومبو بوكس. نتيستيو ونشوفو اسكو سا مارش. صح ماستر نسيليكسيوني باغ اكزومبل دكتوراه، نقولو لها نفاصيوها، نجيو لهنايا سي بون ما كاش دكتوراه، نجيو لهنا ناجوتيو سالو باغ اكزومبل هكا اد، نجيو لهنا نلقاو سالو من تحت. واي كي نفاصيه سي بون سخا يفاسي. je pense تعلمتم هذا لو توتوريال. essayez تمانيبيلي، essayez شغل كيما نقولوا حنايا تخربشوا. اذا ما فهمتوش حاجه ما كاين لي كومونتير. ان جيم pour cette vidéo et à prochain tutoriel ان شاء الله. allez au revoir.